بدك اقرب لك السلة؟ Please. كيف الاسبادري، منيح؟ هيدا؟ ايه. في؟ لا. يعني بلشت. ما شفت شيء. ما تقرب لهون، ممنوع تجي قبل ما تفوتها. بدك فوتها؟ طيب. على القليلة مرة يعني تحس. فاتت بس انت ما عم تشوفيها. جيب جاكيت. بدي فوت؟ مش كرمال فرجيكي انه بحبك بدي فوتها. وليه بتقولها ليه بتقولها بتنهد؟ تنهد؟ ايه. ولا بعلمك ال alphabet؟ Please. هيك شو عم بتعب كرمالك؟ مش معقول. هيدي السلة عم بتزيح. ايه؟ ولا حركات نص كم. هلا سقعة. حلو ترجع لك هيك كل مرة. ايه؟ إيه؟ خلص برهن لي. ما شفت شيء بعد. يلا على النصف. تعال نزل الوردة شرف.